السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هاد لا فيديو ديال اليوم. كيف العاده جيت نتحدث لكم على واحد المنتج اللي كيتباع في الصيدليه، اللي صراحه الله نفعني بزاف وبغيت نتقاسمه معكم. هو واحد المنتج عباره عن اقراص للمص. كتمص علاش كيصلحوا هاد الاقراص. قبل ما نكمل معكم لا فيديو، كنتمنى الناس اللي كيشاهدوا القناه لاول مره يتركوا لي واحد الاشتراك بالضغط على زر سابوني او سبسكرايب اسفل لا فيديو، مع تفعيل خاصيه الجرس للتوصل بجديد القناه. وكالعاده في القناه كنحاول نتقاسم معكم التجارب ديالي من خلال مجموعه من المنتجات اللي كنكون مجرباها وعندي درايه بها. هاد الاقراص اللي غنتحدثوا عليهم هما دوسيفوكس كما كتشاهدوا معايا، كومبريمي اسوسي كيصلاحوا كما كتشاهدوا معهم او اكستري دو بروبوليس اي دو بلانت، يعني الماده الفعاله فيهم هو البروبوليس اللي كيعتبر من العكبر، كيتسمى باللغه العربيه العكبر، وهو من مستخلصات العسل. دوسيفوكس فيه جوج ديال الاشكال. كاين دوسيفوكس على شكل اقراص كتمص كتجي بحال هذا الشكل كما كتشاهدوا معايا، وكذلك كاين على شكل كيجي على شكل سيرو او محلول. الجميل ان في هذا الاقراص او المحلول، سواء الاقراص او المحلول، هو انها بدون مواد حافظه، يعني ما كاينش مواد كيماويه. يعني نقدروا نعتبروا هذا الدوسيفوكس هو عباره عن مكمل غذائي، يعني خالي من اي مواد حافظه او مواد غير طبيعيه. كما كتشاهدوا معايا هو دوسيفوكس كما كتشاهدوا محلول طبيعي بدون مواد حافظه، هذا في لو بروسبكتوس ديالو. بالنسبه للدوسيفوكس اللي يعني غنتكلم لكم عليه اليوم، هي عباره عن اقراص ديال المص. العلبه كتحتوي على 20 قرص كما كتشاهدوا معايا. التركيبه ديالو هي البروبوليس. هاد الاقراص التركيبه ديالها هي البروبوليس، الفيتامين سي، مستخلص الكاليبتوس، وكذلك مستخلص جاف من الماده القنفذيه الارجوانيه، مستخلص الزنجبيل او لو جينجومبر، بالاضافه الى نكهه الليمون وسيترات المغنيسيوم ومجموعه من المواد. بالنسبه للمكونات ديال هاد دوسيفوكس، هي مكونات طبيعيه وامنه جدا على الصحه وفعاله، وكتصلح لهاد الناس اللي عندهم التهاب سواء في الحنجره او الحلق، كذلك الناس اللي عندهم صدر عامر، يعني عندهم الكحه ما كيقدروش يخرجوا البلعوم. ف هاد دوسيفوكس كتساعدهم بواحد الدرجه كبيره بزاف. نهضروا على كل مكون من هاد دوسيفوكس. عندنا البروبوليس هو كيتعتبر مطهر ومضاد للجراثيم. الفيتامين سي هو عباره عن مضاد اكسده ومقوي للمناعه. مستخلص الكاليبتوس مزيل للاحتقان وكيساعد على التنفس، يعني الناس اللي عندهم الصدر ديالهم مزير ولا مخنوقين فالكاليبتوس كيساعدهم. مستخلص جاف من الماده القنفذيه الارجوانيه، كذلك حتى هو كيقوي وكيحفز المناعه الذاتيه، يعني كيخلي الجسم يدافع على راسو بنفسه، مناعه ذاتيه. كذلك العنصر الاخير اللي هو مهم ولا يقل فائده عن باقي العناصر هو مستخلص الزنجبيل. الزنجبيل كنا كنعرفوه الماد هو عباره عن نبته فعاله جدا كتشافي العديد من الامراض، كما انه مضاد اكسده قوي ومضاد للالتهاب ومقاوم للآلام. بالنسبه للدواعي ديال الاستعمال، فدوسيفوكس كيستعمل الناس اللي كيعانيو من تراكم البلغم في المجاري التنفسيه، يعني الناس اللي ما كيقدروش يخرجوا داك يكراشيو، يعني يخرجوا داك البلغم اللي كيبقى وحلهم في الصدر بسبب واحد اون برونشيت ولا شي حاجه بحال هكذا. كذلك التهاب الحنجره او الحلق، الناس اللي عندهم الام في الحلق والحنجره فدوسيفوكس كيساعدهم بزاف. السعال يعني الكحه العامره، سورتو الكحه العامره كيصلح لها دوسيفوكس. كذلك البحه، الناس اللي كتكون عندهم بحه في الحلق. بالنسبه شكون الناس اللي ما يمكنلهمش يستعملوا هاد دوسيفوكس؟ الناس اللي ما يمكنلهمش يستعملوا دوسيفوكس هما الناس
اللي عندهم حساسيه من مستخلصات خاليه النحل، بحال لان العنصر الاساسي قلت لكم فهذا هو البروبوليس او العكبر. كذلك ما كنصحوش استعماله عند الحامل والمرضعه والطفل الصغير، يعني الاقل من 6 سنوات. هادو هما موانع الاستعمال ديال دوسيفوكس. هو عموما هو ماده، هو عباره عن اقراص طبيعيه فعاله وفعاله جدا. هو واحد هو جديد هذا دوسيفوكس، يعني ماشي واحد المنتج اللي قديم بزاف، ولكن تبت الفعاليه ديالو في هاد الاعراض اللي ذكرت لكم. بالنسبه للثمن ديالو كيتباع في الصيدليه، الثمن هو 69 درهم. العلبه كما شرت كتحتوي على 20 قرص. بالنسبه للجرعه ما كنتجاوزوش 3 ديال الاقراص يوميا. الاقراص كتوضعها تحت لسانك وكتمصها وكتحس بواحد المذاق ديالها هو زوين، لان كتحتوي على الكاليبتوس، النعناع، العكبر، يعني المكونات كلها زوينه. كما قلت لكم هذا مكمل غذائي وليس دواء. فوالا هذا هو المنتج اللي بغيت نتقاسم معكم اليوم. اللي عنده شي سؤال يخليه ليا في اسفل التعليقات، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش توصلوا جديد القناه وتطلقوا لي واحد الاشتراك. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه كالعاده، وكنضرب لكم موعد فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم.